السلام عليكم الاخوان الاخوات. الدرس ديال اليوم ان شاء الله هو كيفاش نبدل واحد ال point de départ، واحد البداية ديال واحد الكادر اللي اصلا déjà اللي تتكون صعيبة باش نبدلوها. اذا باش نحيدوا المشاكل، باش تهناو من المشاكل، كاينه طريقه بسيطة جدا، هو نعاود نخلي هذا ال cadre، voilà، غندير sélectionner، voilà، نخلي هذا الكادر وغادي نجي ندير كادر اخر جديد. voilà، لاحظوا معايا، غادي ندير كادر اخر جديد فوق من هذا. Voilà، voilà، اذا bouton gauche، voilà، voilà. اذا entrée، تندير sélectionner، تنمشي لل clavier، تندير واحد السهم نبعدو شوية باش يبان ليا، voilà، باش نميزو بينو وبين القديم. تنخلي هذا وندير sélectionner القديم وندير ليه supprimer القديم، تنمسح القديم، نحيد القديم، نرجع كذلك الجديد اللي درت تن sélectionner ونزعمو ديك المسافة اللي زعمتو. Voilà، تنصغر الرشمه ديالي بحال هكا باش نشوف ال cadrage مزيان. لا لاحظتوه هنا داخل واحد شوية، نزلو. اذا هذه هي الطريقة بسيطة. اذا من بعد تنمشي ن sélectionner ال cadre وندير modifier ونحول point de départ ديالي فين ما بغيت. Voilà، دابا تيكون عندي ساهل، نحولها لهنا، نحولها للوسط، البلاصة اللي بغيت انا نحولها ليه. بهذه الطريقة هكا تيكون عندي ساهل. تتبقى لي واحد المرحلة اخرى، هي ان تنمشي ملي نحيد، voilà، تندير ال point de départ ديالي البلاصة اللي بغيت، تنمشي تتبقى لي واحد المرحلة اخرى خصني نديرها، انه تنمشي لهاد البلاصة هادي وندير ن sélectionner ال cadre وندير remettre وندير نعطيه المرتبة واحد باش يرجع ليا هو الاول. Voilà، وبهاد الطريقة هكا يمكن ليا نبدل ال point de départ في البلاصة اللي بغيت. اذا هذا هو السؤال ديال الاخت، الجواب ديالو على الشكل بلا ما نمشي لواحد الطريقة. كاينه طريقه اخرى باش نبدل هذا le point de départ، ولكن هذه الطريقة السهلة البسيطة تتمكن كل واحد جديد باش يدير هذه الطريقة. من خلال تتبقى لك هذه المرحلة الاخرى ديرها باش يبقى الكادر هو الاول غادي يسبق في الدرس. اذا الى اللقاء، الى حصة مقبله ان شاء الله.